أسبوع الموضة في ريو دي جانيرو بالبرازيل لربيع وصيف 2015 انطلق بعرض مجموعة جديدة من تصميم العلامة التجارية البرازيلية الفاخرة أوسكلين لمؤسسها أوسكار ميتزافات، الذي يقول إنه استوحى تشكيلته من حقبة الخمسينات والستينات في أوروبا، فيما استلهم ألوانها من المناظر الطبيعية في البرازيل. مجموعة أوسكلين الجديدة طغت عليها ملابس البحر، إذ يقول مصممها: البرازيل هي مركز ملابس الشاطئ، لذلك اخترت إطلاق مجموعتي الجديدة هنا. تعلمون أن أسلوب تصاميم أوسكلين يمزج بين الجمالية الأوروبية والثقافة البرازيلية، وأعني ثقافة الشاطئ. المصممة باتريشيا فيرا كانت حاضرة بدورها في اليوم الأول لأسبوع الموضة في ريو، وقدمت تشكيلة مبتكرة لم تخلو هي الأخرى من ملابس البحر الشفافة، إلى جانب مجموعة من القمصان والسترات بألوانها القوية، وتشكيلة من الفساتين المنسدلة بأقمشتها الحريرية. ومن البرازيل إلى الصين، وبالتحديد إلى شنغهاي، لمتابعة أسبوع الموضة هناك، والذي افتتح بعرض العلامة التجارية الصينية الرائدة إيمي لمصممته الشابة تشينغ شينغ، التي تقول عن تشكيلتها الجديدة: حتى نكون متواضعين حقاً، لا يمكننا مقارنة أنفسنا بالعلامات التجارية العالمية الكبرى، ولكني متأكدة أننا سنلحق بركبهم. فمنذ أعوام بدأ المستهلكون يهتمون بالتصاميم المبتكرة بغض النظر عن اسم دار الأزياء التي تحملها. في تشكيلتها الجديدة أرادت تشينغ شينغ أن تبين أنه يمكن ارتداء ملابس البحر للتنزه وتناول العشاء على الشاطئ. العديد من نجوم الفن في الصين حضروا عرض تشينغ شينغ المميز، ومن بينهم نجمة السينما الصينية غونغ لي بوصفها سفيرة العلامة التجارية إيمي.